مرحبا بكم. شحال ارتفاع هكذا رانا هنا؟ مشاهدينا ومتابعينا الكرام، رانا في اكبر مكتبه في بريطانيا. رانا في حوالي 200 متر على سطح الارض. هنا المكتبة هذه هي الاكبر كما قلت لكم في برمنغهام، والاجواء هنا بزاف هايلة. الارتفاع تاعها قلت لكم اكثر حوالي 200، حوالي ممكن 200 متر، ممكن حوالي 200 متر، نظرا لانه الارتفاع تاعها كبير بزاف. بصراحة المناظر هنايا شغل راك في الولايات المتحدة الأمريكية. الأماكن thanks هنا أماكن صراحة شابة بزاف. يعني هنايا العاصمة تاعنا في الجزائر، العاصمة ولا في بعض الدول العربية، ما تطورناش لهاد الدرجة، ما قدرناش نطورو للأسف الشديد. للأسف الشديد قعدنا صراحة متأخرين. شوف فقط تشوف برمنغهام أحد المدن تاع بريطانيا فقط، تكتشف أنه حنا رانا vraiment متأخرين في المنشآت، بزاف متأخرين صراحة للأسف الشديد. ولكن هذه هي.